سأل عن حكم الذهاب إلى القبور والتبرك بها وطلب الرزق والولد إلى آخره. الذهاب للأضرحة والقبور وطلب الرزق والولد وسؤال أصحابها قضاء الحاجات وتفريج الكروبات هذا من الشرك الأكبر. إذا كان يدعو أصحاب القبور من دون الله هذا هو الشرك الأكبر. ما الفرق بين من يذهب للقبر أو للضريح ويسأل صاحب الضريح قضاء الحاجات أو تفريج الكروبات أو يسأله الرزق أو يسأله الولد أو يسأله أمورا أخرى، وبين من يأتي للصنم ويطلب من الصنم أن يشفع له عند الله عز وجل؟ لا فرق في الحقيقة. الأمم السابقة الذين أرسل الله تعالى إليهم الرسل قوم نوح وعاد وثمود والأمم السابقة ما كانوا ينكرون وجود الله، كانوا يقرون بأن الله الخالق الرازق المدبر لهذا الكون. ولئن سألتهم من خلقهم ليقولون الله، ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولون الله. لكن عندهم انحراف في العقيدة وفي العبادة، جعلوا بينهم وبين الله وسائط وهي هذه الأصنام، وقالوا نريد أن هذه الأصنام تقربنا إلى الله، والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. طيب ما الفرق بين هؤلاء وبين من يجعل بينه وبين الله هذا القبر ويقول هذا قبر إنسان صالح أريد أن يشفع لي عند الله في قضاء الحاجات وتفريج الكروبات ونحو ذلك؟ لا فرق. هذا هو الشرك الأكبر الذي هو أعظم ذنب عصي الله به. يقول الله تعالى إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. ويقول إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. ويقول في الآية الأخرى إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. فالمشرك حرم الله عليه الجنة، لا يمكن أن يدخل الجنة. إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش. فالمشرك حرم الله عليه الجنة ومخلد في النار أبد الآباد، وهو أعظم ذنب عصي الله به. ومن مات على التوحيد واجتنب الشرك فهذا على خير، حتى وإن وقع في ذنوب ومعاصي مآله للجنة. فإن معتقد أهل السنة والجماعة أن من مات على التوحيد لا يخلد في النار بل يخرج منها برحمة أرحم الراحمين ويدخل الجنة. لكن من مات على الشرك لا يقبل الله منه صرفا ولا عدلا. حتى هذا المشرك ما يأتي به من صلاة وصيام وزكاة وأعمال صالحة يجعلها الله تعالى هباء منثورا لا تقبل منه، وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. فهؤلاء الذين يذهبون إلى الأضرحة والقبور ويطوفون بها ويسألون أصحابها قضاء الحاجات وتفريج الكروبات هذا هو الشرك الأكبر الذي من وقع فيه حرم الله عليه الجنة. إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار. هذا هو الشرك الأكبر الذي هو أعظم ذنب عصي الله به. فينبغي بل يجب الإنكار على هؤلاء، لأن يعني بعض من يفعل ذلك يقعون عن جهل، وبعضهم يريد قضاء حاجته بأي طريق. مثلا إنسان لم يرزق بولد أو امرأة لم ترزق بولد فتريد أن تذهب لصاحب القبر وتطلب منه أن يرزقها ولدا أو يشفع لها عند الله في أن ترزق بولد. هذا لا يجوز. هذا هو الشرك الأكبر. أو يدعو صاحب القبر أن يشفع له في المغفرة أو في الرحمة أو نحو ذلك. هذا هو الشرك الأكبر. والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى.